ركزولي على هالرقصة يا طيبين. ايش هذا؟ شو ايش هو؟ لك شو رقصة، شو رقصة؟ بو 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 اشي باللوز. الرقصة الثانية يا معلم، هالرقصة هذا معلم صراحة بيرجعوك لايام 10 سنين لورا، شو ايام الطفولة. اعزائي الكرام كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل سنة لكم اليوم مقطع جديد يا طيبين. مثل كما ترون اسف تاخرت عليكم بالاحداث، الفيديوهات واليوتيوب هذه القناة، هيك لا تاخذوني يا طيبين حبايبي. ان شاء الله بهذا المقطع نحاول نحصل على على ال على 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 شو؟ على هاي، لا على هاي الرقصة، okay تمام. ونحاول نحصل على هاي الرقصة الثانية فيهم كمان، هاي كمان رقصه، هي والله ماشي بال. شوف كلها خنز، شوف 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 الخنز معلم وراي، كلها خنز وراي معلم حبيبي والله شي باللوز. okay والحدث نزل اليوم، هاي تبع المراجع يا طيبين. okay ما نطول عليكم كثير يا حبايبي، الله يسعد لي اياكم. ما تنسونا بزر ال like، ولا تنسونا اعزائي الكرام مثل ما بتعرفوا فتحت قناة جديدة شباب، قناة يعني فيها مشكل داخل هذه القناة شباب، محتواها فيها كل شيء، حيكون فيها كل شيء يا طيبين. okay لذلك حبايبنا اللي مش مشترك هناك روح يشترك، الله يسعد لي اياكم. اتمنى لكم يوم سعيد، ويلا نبلش معلم بالاحداث اللي هون. بلش اول شيء بهذا، يلا نشوف حظنا. لف يا جميل، بوم اوبا، ايش عم يصير؟ دو با الله، لا اله على جبنا الحقيبة، بدنا الرقصة كمان. لا ما طلعت الرقصة. هاي القطار اساطير ينطلق معلم. يا الهي، ثواني نروح نشوفها هي معلم، هالرقصه هي شو وضعها؟ الرقصة الجميلة. نجي لهون، هي الرقصة okay تبعت شو اسمه؟ ال profile. ايه هي؟ ايش باللوز؟ حلو حلو حلو، تمام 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 تمام. بعد الشيء شاف شو انا عندنا حدث ثاني كمان ما شفناه اللي هي رقصه هي كمان. okay ومن بعد شباب نروح نبلش نشوف حظنا بالرقصات الاخيرة اللي نزلوا اليوم معلم. اليوم محتوى الفيديو اليوم كله رقص معلم وكل شيء حلو. صرنا بنحصل على ال token الاخضر شباب، قريبا رح نحاول نجمع ال token الاخضر كثير ونحرق هذاك الحدث اللي كريستال تذكرتوه؟ با سلام. طلعت لي الرقصة شباب. اوه باللون ايه الجميل ده، يا سلام. عندنا الرقصة طيبين من قبل، شو من قبل، شو قبل يا باقي لنا فلفتين معلم وحبيبي والله. يا سلام. okay شباب لا تاخذون شباب، بتعرفوا معلم لما بنزل مقاطع هيك صباحية باكريه بقوم صحصح جديد شباب. okay وحبيبي والله. okay هي جبنا لها الرقصة كمان، والان شباب رح نروح نجيب الرقصات الثانية هون هون. هلا خلينا نركز على هالرقصات المتواجدة عندنا. طبعا هون معلم حاطين ال token الاخضر كالعادة، okay على على mode الحدث ذاك ال crystal. okay وعندنا هون هاي المسلاجه، وعندنا هون هاي صندوق الغنم، عندنا هون سيارة اوه حلوة والله السيارة، شو ما فيها سمات حرامات. okay والحقيبه الباندا معروفة تمام. عندنا هالرقصه هاي والرقصه هاي. okay خلينا نقول بسم الله ونشوف عزنا معلم. let's go. ايوه اطلع على معقول معقول شيل شيء من اول انت معلم. ايوه damn ايه ثلاجة معلم مشي باللوز. حلو حلو، هي جبنا الثلاجة كمان. بقي عنا بقي عنا السيارة وال اوه يا سلام. جبنا الرقصة معلم، خلينا نثبتها. راح يعني والله شيء يعني كل لفة معلم عم بيطلع لك شيء يعني حلو. وين رقصة معلم؟ هذا هو، هي وين هي؟ اين انت؟ هاي هي. رح نحطها، شو هي الرقصة كنت حاطها هون انا؟ وين هي هاي؟ رح نحطها يا طيبين، نحطها هون. نحطها هون معلم. لا بيو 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 بيو. شو عن جد رقصة معلم. شوف راسه، شوف راسه، دي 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 دي. okay نكمل شباب. تمام نجي لهون. بقي عندنا يلا شو طلعنا اياها. let's go. تضبطها معنا. اوه سيارة، عطنا السيارة. صدق طلعنا رقصة بلو. يلا رقصة رقصة يا جميل. متى ارجح السيد الواجر؟ متى ارجح السيد واجر؟ هذا تبع البطريق هذا حبيبي والله. تمام، هون زبطنا الوضع. جبنا الرقصة هاي اللي هي حنحط هاي رقصة ال squad، راح نحطها وين؟ نحطها وين؟ نحطها وين؟ نحطها، خلونا نحطها هون. تمام تمام تمام. اعتقد هالرقصة ممكن تزبط بال بالجزيرة الصداقة. ممكن نشوف حدا معلم، ان شاء الله ما نشوف قليلين الادب. هذا معنا كل ما بدخل بشوف قليلين الادب. نشوف سكر مايك عليه، ما بدنا نسمع هذول حد مرات عليه فوق. سبحان الله بدخل عليه بسبسب والشباب. شوف وين في الموسيقى معلم، ما نبلع فيها copyright. خلينا نجي لهون على رواق. شو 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 ايش عم يصير هون؟ تعالوا تمرجحوا. okay يلا تعال بتمرجح معك. لا ماني تمرجح معي، تمرجحوا تمرجح، ما بدي حدا يتمرجح معي. ليش؟ شوف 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 اللاعب كيف واقف. ارجع برجع. يلا يا كلا. ايوه شوف راس كلا معلم. يو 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 يو. صراحة شيء حلو. يا اخي هاللاعبين معلم اقسم بالله حتى لهالساعة تقريبا 4 5 الصبح وهذول فايقين يا جدك. خلينا نشوف كمان الرقصة الثانية معلم. وين راح؟ هاي رقصة معلم. تيو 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 تيو. يا اخي شو عم يصير هون يا اخوان؟ يا شباب بتعرفوا صار لي زمان ماني داخل على المنطقة اقسم بالله. فرج فرج وين على الخرابة معلم؟ بدي شو علقان هذاك معلم مسكين. علقان علقان. ورقصوا لي هون كمان معلم، هذول عم يتبوكسوا معلم. والله صراحة يعني هي يصير. هلا حبيبي بدك ترقص، بده يتمرجح معي شكله. تعال تمرجح، تعال تفضل. شكله عجبتها المرجوحة معلم، يلا تمرجح يلا. تيو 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 تيو. يلا شيء مو طبيعي. لا بتبوكس معلم، في مرة جحمني كمان. سكون شاب صار لي زمان ماني داخل هالمنطقة اقسم بالله. سوي لحظة معلم، يلا برجع لك. وين كنا هون؟ في موسيقى معلم، ما بدنا نبلع copyright. يلا خلينا بعد ال copyright نجي لهون. okay طيبين، هيك بنكون انتهى مقطع اليوم، ان شاء الله استمتعتوا معنا حبايبنا، مقطع خفيف لطيف. بتمنى تكونوا الصورة شباب، حطينا like حطينا like، الله يسعد اياكم حبايبي. وشي يعني شو بدي اقول لكم، لا اقول لكم جمعة مبارك عليكم حبايبي. ما تنسونا حبايبنا تشتركوا بالقناة الجديدة فتحنا لكم اياها تحت بالوصف شباب، راح تشوفوا محتوى ان شاء الله اسطوري هناك وهون ان شاء الله. okay طيبين، نشوفكم على خير، نعطيكم قلوب. okay مين بده يتمرجح معي معلم؟ تفضل يلا تعال. وين مرجوحة؟ لك لا مرجوحة معلم، ما شكلها ما تفتح هون حبيبي والله. نشوفكم على خير.